الا كنتي كتشري lave-glace ولا ما كتشريش حيت كيجيك غالي، انا متاكد انك غادي تبدل الراي ديالك مورا هذا الفيديو، حيت غادي نبارطاجي معكم التجربة الشخصية ديالي لواحد ال lave-glace spécial ورخيص. الثمن ديالو ما بين 50 حتى 60 درهم، وفيه 5 ديال les doses concentrées، كل وحده فيهم كتخلط لك 5 يترو ديال الماء. يعني الا كنتي كتحتاج 5 يترو كل شهر، فهذا ال produit غادي يدي لك مده ديال 5 شهور. وطريقه الاستعمال ديالو سهلة جدا، فما عليك الا تضغط على la partie التحتانيه ديال القرعة باش تعمر la dose ديالك اللي غادي تخلطها مع 5 يترو ديال الماء. وبالنسبة للناس اللي كيتبوشاو ليهم les circuits ديال lave-glace، فهذا ال produit ديال Jet Additive فيه مكونات كتحمي من جميع الترسبات في هاد les circuits. والحاجة اللي عجبتني فيه بزاف ان من بعد الاستعمال ديالو ال pare-brise كينشف في البلاصة. وفي الاخير كنتمنى التجربة ديالي تفيدكم، وللاشاره هذا الفيديو ماشي اشهار.